السلام عليكم خياتي حباباتي، مرحبا بكم في قناتكم، قناة كل ما لذ وطاب مع ام وسيم. وش راكم خياتي العزاز؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا مهنيين ان شاء الله يا رب. كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم بواحد الكيكه اقتصادية غير بحبه بيض وخفيفة والبنه ما نحكيش، درتها بذوق الموز يعني ال banane، جات بزاف بنينه يعني grave بنينه، جات خفيفة تقول عليها مشربه وهي ماشي مشربه. شوفوا هذيك la couleur العزيزة والبنه ما نحكيش. ان شاء الله يا خياتي تجربوها وتخلوا لي رايكم يعني في commentaire، راني نقرا كامل les commentaires تاعكم وكاين بزاف اللي جربوا وصفاتي ونجحوا. يلا بينا على بركة الله نبداو الوصفة مع بعض. بسم الله. عندي حبه تاع البيض، عندي رشه تاع الملح، عندي كاس الا ربع سكر يعني سكر عادي. وكما راكم تشوفوا نخدموا الكيكه تاعنا بلا ضراب كهربائي عفوا، غير بالضراب اليدوي، وانتي درتي احلى كيكة او مسكوتشو. هنايا درت مغرفه صغيرة تاع عطر الموز، يعني يعطيها واحد البنه واحد la couleur هايلة بالبزاف. نضربو مليح كيما راكم تشوفوا باش تروح لنا هذيك الرائحة تاع البيض. هنايا عندي كاس الا ربع تاع الزيت، يعني نفس الكاس عبرت به كيلت به. ندير بالتدريج، ما نديروش دفعه واحدة كيما راكم تشوفوا، ندير غير بالعقل وفي نفس الوقت راني نخلط يعني بالخلاط اليدوي او ال fouet. نضرب مليح كيما راكم تشوفوا باش يذوب لي هذاك السكر وتطلع لي هذيك الحبة تاع البيض. يعني نضرب مليح كيما راكم تشوفوا. هنايا عندي علبة تاع ياغورت بذوق الموز، يعني تقدروا ديروا l'extrait تاع الليمون وديروا ياغورت تاع الليمون، كيما تقدروا ديروا yaourt nature ولا ديروا كاس حليب، ما ديروش الياغورت كامل يعني كيما حبيتو. نضرب مليح هذيك العلبة تاع الياغورت مع المقادير نتاوعي كيما راكم تشوفوا. هنايا عندي كاس تاع الفارينه نغربلها اكيد. هنايا لازم ديروا هذه المرحلة، لازم تغربلوا الفارينه تاعكم باش الكيكه تاعكم تجيكم مهويه وتجيكم خفيفة. نخلط كيما راكم تشوفوا بال fouet. من بعد نكمل النصف تاع الكاس، يعني كيما شتوني درت نصف كاس، من بعد كملت النصف الثاني ودرت paquet la levure chimique يعني خميرة الحلويات، نغربلهم مع بعض. يعني في هذه الكيكة عندنا كاس تاع فرينة ونص كاس تاع مايزينا. نضيف النصف تاع الكأس تاع الفرينة نتاعنا، نغربلوها اكيد. يعني هنا الدور تاع المايزينا تعطينا الكيكه تاعنا عفوا الكيكه تاعنا يعني خفه، تجينا خفيفة تجي ما شاء الله. نخلطوا المقادير مع بعض كيما راكم تشوفوا، ندخلوا مليح هذيك الفارينه ولا مايزينا تاعنا في الخليط. هنا نحاولوا نكتبوا رقم 8 او اي رقم باش تعرفي باللي الكيكه تاعك راهي يعني واجدة. هنايا مازال لي مكون اللي هو ماء مغلي، يعني ماء مغلي نغليوه، من بعد نضيفوه سخون ماشي دافي، سخون وماشي يعني كيما يقولوا حامي بزاف. ندخلو مليح هذاك الماء في الخليط تاعنا، تحصلوا على هذا القوام. يعني هذا هو القوام اللي رانا نحوسو عليه. نجيب ال moule تاعي كنت دهنته بالزبده او المارغرين، من بعد درت له الفرينة. دوك نفرغ الخليط نتاعي، وهنايا راني مشعله الكوشة تاعنا، يعني الكوشة تاعي راني مشعلتها. على درجه 180 درجه. شعلتها من قبل ما نبدا نخدم في الكيكه تاعي، كنت شعلتها باش تسخن لي مليح هكا الكيكه تاعي تطيب لي مليح وما تهبطش معايا. واكيد الكيكه تاعنا jamais لا نفتحوا عليها ال four ونطلعوا عليها، يعني ما نفتحوش الباب عليها تاع ال four كامل حتى تطيب معانا. هنايا كنت طيبتها على درجة 180 درجة. كي طابت لي من تحت واحد النص ساعة شعلت لها من الفوق، تحصلت على هذا اللون. هاي ليك الكيكة تاعنا طابت، راهي واجدة، او موسكوتشو تاعنا، يعني الموسكوتشو تاعنا راهو واجد، جا ما شاء الله خفيف وطالع. هنايا يعني ال moule تاعي هنايا كبير بزاف، هذا يرفد 6 حبات تاع البيض، على هذيك راح يبان لكم كبير بزاف. لكن يعني المسكوتشو تاعي عفوا جا ما شاء الله، جا عالي كيما حبيتو، غير بحبه بيض، يعني وصفه ناجحة 100%. ما عليكم الا تجربوه خياتي، راح ينجح معكم وراح يعجب اولادكم عائلتكم وضيافكم. لما لا. هنايا جبت مغرفه تاع معجون المشماش، يعني ندهن السطح تاع الكيكه تاعي او المسكوتشو كامل. هنايا التزيين اختياري، تقدر ديري غير sucre glace، هذا مكان وانتي درتي احلى كيكة. هنايا جبت حبيبات تاع الشوكولا، يعني واش عندي في الدار، واش عندك في الدار سيداتي اخدمي به، ما تتقيدي بحتى حاجة. هنايا عندي لوز effilé او كاوكاو effilé، انتي واش عندك. هنايا كنت ذوبت شوية تاع الشوكولا، درتهم في كيس وراني ندير في هذوك الخطوط. هنايا الكيس الصغير ما راهوش يبان كامل في يدي، mais معليش انا استعملت هذاك الكيس اللي يديروا فيه المايز للاطفال، هذاك ذوب فيه شوية تاع الشوكولا وثقبته ثقب صغير وزينت به الكيكه تاعي. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. شهيتكم في الجنة خياتي، نتمنى تجربوا هذه الكيكه وتليق بكم كامل، ان شاء الله تنجح معكم وراح تدعيوا لي. يعني غير بحبه بيض اقتصادية، ما كاش حاجة اقتصادية يعني قد هذه الكيكه. قسمت معكم يعني morceau، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله خفيفة خفيفة، يعني كي القطن. شهيتكم في الجنة، راهي تشهي والبنه جات ولا اروع، يعني البنه تاع الموز يعني تاع ال banane جات ما شاء الله، يعني بنه وخفه، يعني ما عندي ما نقول. نقسم معكم شوية تشوفوها كيفاش جات، يعني هاي ليكم في الشفشه ما شاء الله. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. وش يستاهل منكم هذا الفيديو؟ يستاهل منكم خياتي حباباتي ديروا لي هذاك ال j'aime، ما راكم خاسرين والو، باش يلحق الفيديو الاكبر عدد من المشاهدين. والان ما عليا الا نقول لكم خليكم في امان الله وحفظ.